هانتوما الاخوان، يا سلام. الحوت في المتموره، شوف اول مرة غتشوف شي واحد غيطيب الحوت في المتموره. موجود. السبرديله قلت لك كنطلع بها. oui. باع يلا غير. عاود نسمعها مزيان. وقف وقف. اللهم بارك. شوف الاخوان، شوف شوف الكركاع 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 وليداتي. الجلاخه الجلاخه كيدير لنا الفريت. الفريت طلع ناضي. انتم الاخوان، يا سلام الفريت ديالنا. ها انتم، ها هو الفريت طايب. دابا غنوجدوا دابا المتموره باش ان شاء الله غنقادوا اللعيبات ديالنا، الاكلة الغريبة ديالنا ان شاء الله. بالنسبة للاخوان دابا غنوصلوا للمرحلة ديالنا باش نقادوا ان شاء الله الشرموله، باش ان شاء الله نديروا هاد الحيتان باش نقادوه في الحوت ديالنا ان شاء الله. هانتوما الاخوان، هي هادي اللهم بارك، غنقادوها دابا، ندخلوها ان شاء الله مع الاطباق مع الحوت ديالنا. دابا الاخوان غنديروا الكامون، هذا الشرموله الزيت باش طيبنا الفريت. شنو قال لك؟ حتى هي غنخدموها. راه عرفتي حيت كنخدم باقي. بالنسبة للحوت ديالنا هو هذا الاخوان، ها انتم شوف شوف اغرب طريقه ديال الحوت. الحوت في المتموره، شوف اول مرة غتشوف شي واحد غيطيب الحوت في المتموره. غنشارك معكم، غنديروا على المساج من برا ومن الداخل. شوف هادشي اللهم بارك. نديرها المساج، درنا فيه الكمون بزار الملحة فقط، والثومه غنديروها ان شاء الله. غادي باغي نشوف الطريقة كيفاش غندير ليه الثومه. شوف نخليو غير بحال هكا، يا سلام. خلينا هادي هكا، نجيبو هاد العفريته هي العقرب العقرب. شوف نديروها على شكل ماساج، هانتوما يا سلام. هي Happy New Year. والله الا شبعنا، ولكن لا عجبنا الحوت كثير. راكم عارفين اللي جات البرية ما كترجعش، خصها تكالف البرية وصافي. بهاد الطريقة عجباتني وبغيت نشاركها معكم. بالنسبة للثومه، الثومه غنديروها بحال هكا، هادي كل وحده غنديرو فيها واحد 3. دابا غنجيبو ورق الالومنيوم ديالنا هو باش غنديرو الحوت ديالنا باش تحت يبقى لينا محتفظ لينا على باش ما يترمى، باش نحتفظ على الحوت باش ما يكونش فيه الرماد. بالنسبة لهاد الورق الالومنيوم الاخوان راه ماشي صحي، حنا راه مشينا عند مول الحانوت قلنا عطينا هاد الورق الالومنيوم وهذاك الورق اخر الابيض، شوفوا ديال الفران، هو عطانا السلفان، حنا ما قلبناه هو عطانا السلفان، وما علينا الا هاد المرة نجربوها بهذا ماشي مشكل. المهم المرة الجاية نديروها، المرة الجاية ان شاء الله نشاركوها معكم، نتوما ما ديروهاش. ها نتوما غنجيبو التومه ديالنا، هاد التومه هادي ما حيدنا لها القشور، شوف يكون عامر بالتومه. شوف التومه ديالنا هي هكا، نجيب التومه نطلقو عليه التومه بحال هكا، لا وغنعاود نديرو العكس، غنديرو العكس. نزلك دابا الاخوان القضية كيفاش درنا ليه ها هو، وان شاء الله دابا ملي غتوجد لينا الجمر ديالنا موجود. دابا الجمر ها هو موجود، هذا مازال خليه نطيبو به الاخر. لا غرام ديالنا اللي مليون. واو كاين الجمر، بارك بارك خلالك لك شوية من تحت صافي. ويلي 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 ها الجمر ديال المتموره ديالنا هي هادي. ودابا شوفوا معايا العملية كي غتكون ان شاء الله. العملية هي هادي، ناخذوه يا بسم الله صافي. فن فن، غندوروا ليه العافية مزيان. خاصني نشعل. الاخوان شوف عرقناها وباقي عندنا الوليمة ديال اللي درنا في المتموره، يعني خاصنا ان شاء الله نجيبوا معكم واحد ال série ديال ال traction باش نهضموا. خاصنا نهضموا الاخوان، خاصنا مازال نجيبوا باش نستعدوا لهاد الوليمة الثانية ان شاء الله. خاصنا نجيبوا واحد ال série ديال ال traction. جلاخه اجي نديرو لك ال traction. ايوا صافي. شوف يلا غنبداو. traction غنديرها انا نخلي على بزاف. يا بسم الله الاخوان، يا بسم الله. باش ما نسير نحسب لك وما تغش. بسم الله. واحد، جوج، ثلاثة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11. 11. 20. والله إلا 20. شا الإخوان. كنت كندير شحال هادي ما ضربت traction وال série الاولاني وجبت 20. يلا الاخوان غندير معكم واحد التحدي، واش قادر نديرو ولا لا. هاد الشجرة غنطلع عليها حتى لين قادر نطلع عليها. واش قادر نطلع هاد الشجرة هاي؟ هانتوما كتشوفوا اللهم بارك. المهم ها انتم معايا، خليكم معايا، ها خليكم غير معايا حدايا هنا. كتمشيو فينا صاحبي، كتمشيو بعاد بعاد. علاش كتمشيو بعاد؟ خليكم حدايا. يا بسم الله. زكريا الا طلعتي هادي اطلع غير هنا. شوف طلع هنا نعطيك ديك الوليمة بوحدك، كلها بوحدك. تحدي الاخوان، الا طلع حتى وصل هنا يحد رجلي هنا ما ناكل والو في هاد المدفونه. يلاه التحدي، يلا زيد. سهلتها لي شوف والله الا ساهله. حيدت لي 20 traction وعطيتو هاد المهمة بوحدها. صعيبة صعيبة صعيبة. يلا زيد. صعيبة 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 صعيبة. اتبيع عليا العجل. صعيبة صعيبة. السيد كيوجد مع راسو. صعيبة صاحبي صعيبة. يلا زيد. صعيبة. يلا علي علي علي. زيد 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 زيد. صعيبة الصراحة. حتى صعيبة. صعيبة خاصك تلقى لها الفكرة. عرفتي علاش؟ حيت جاية ما هي عوجه ما هي والو، واقفة. زيد. اجي هنا صاحبي كدور ليا. نلقى لها الحل بعدا. شنو جي هنا؟ فين غتضرب؟ فين غتطلع هنا؟ شوف الا كانت صعيبة دير معايا التحدي هنا، واش نطلع ولا ما نطلع؟ راه طلع ولكن بالسبرجيله دابا بلاتي غنرجع نلبس السبرجيله. طلع انت نشوف، يلاه طلع نشوف. شوف كيفاش غنطلع. لا الا طلعت انا صافي سالي التحدي. التحدي معاك ومعايا انا غير نلبس السبرجيله. لا وإلا طلعت انا شنو هو؟ مقابلاش؟ كول عليك الوليمة بوحدك. شوف الا طلعت انا ناكل الوليمة بوحدي. خلي لي غير جوج فريتات. الاخوان صعيبة. غنطلع بالسبرجيله، السبرجيله قلت لك غنطلع بها. راه صعيبة. صعيبة صعيبة صعيبة. شنو؟ كيفاش شنو؟ يلاه نزل دابا نشوف. الصحة والراحة. يلاه نزل نشوف، نزل. ها هو غادي يتجرب. ربحت احد الاخوان. ها شوفوا زكريا. يلا زكريا يلا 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 يلا. شوف الوزن الريشة ما قادرش يطلع صاحبي. وزن الريشة الله يهديك. والله يا حشومه بزاف. وزن الريشة راه وزن. اطلع وري لي، يلا وري لي. 80 كيلو الله يهديك. اش وري لي معاك 90 كيلو شخصيا. شحال بيناتنا 10 كيلو. لا ما قديتش ما قديتش. صحة وراحة الوليمة. وي الاخوان في الوليمة غيبقى يشوف فيا ما قادرش. هو مازال كيشوف. اعطيك محاولة واحدة اخرى، يلا زيد. لا راه عرفتي باش حيت ما كاينش فين تشد. يلا اعطيك محاولة. ما كاينش فين تشد. يلا زيد بيري بيري بيري. يلا بين. ما كاينش كيفاش تشد والو. قول باع. ما لا لا لا، اجي قول باع. باع يلا غير عاود نسمعها مزيان. وقف وقف. والخمسة. المهم الاخوان فزت في التحدي وطلعت. انا شفتوا اللقطة كي دايرة صعيبة الصراحه، راه صعيبة، ولكن كتبغي تكون عندك شوية لياقه باش تكون تطلع. هي ملي كتبان دابا من كتطلع اللي شافها في الكاميرا يقولها سهلة، حيت هي ما كانش كيفاش توقف فيها. وهادي كتبقى خصك تفورسي باليدين، تطلع باليدين ماشي بالرجلين. زكريا مسكين ما عندوش باش يفورسي باليدين. الاخوان وصلنا دابا للمرحلة اللي غنديروا عندنا الدنجال، مطيشه، بصله، وغنديرهم فوق حتى هما فوق الشوايه. وصلت المرحلة ديال نشوفوا المطموره ديالنا واش صدقاتني القضية ولا ما صدقات. قلنا غنخليوها نص ساعة المكانة، ولينا خلينا ساعة المكانة. المهم يا هادشي يا يتحرق يا يلقى باقي ما طاب. المهم راه قدرنا. المهم حيت هاد الجمر ديال الكاليبتوس دغيا كيصفى، ماشي بحال داكشي علاش الارض بعدا سخونة. سلام. وصلنا بعدا الالومنيوم ها هو، بشوية هادشي بشوية. الالومنيوم دابا دغيا يتقاد باش نعمر يوصل هاد الطراف يجينا الجناب، فهمتيني؟ كان ديال السلوفان. ها انتم الاخوان، يا سلام، اجي نقلب هكا طايبين. سقات اللعيبة هي طايبين، الله يطيب الاخوان. واه طيبين طيبين. بالصحة والراحة الوليمة كلها. كلها مكة. التحدي ديالك هذاك بالصحة والراحة. اللهم بارك. شوف الاخوان، شوف شوفوا لي، شوفوا لي، شوفوا لي. واي شوف شوف شوف، يا سلام، شي معسل معسل ديال بصح. انتم اللهم بارك. عرفتي واحد الريحة، بوراك واه واه واه، الشاف بوراك، الشاف بوراك. واش هي هذه ولا ماشي هي؟ شوف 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 لي، شوف لي، شوف لي شي كي دايرة. واه سلام. شوف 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 شوف. ولا طبع. ها بسم الله بسم الله بسم الله. شوف شوف لي الدغمه، ضربوا عليها الدغمه. شوف عندك تاكل العذاب ناضيه. كياكل. شوف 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 الاخوان، هاد التجربة والله اللي ما جربت التجربة يعاود يجربها. الحوت مدفون والله كيجي حتى واحد المذاق، والله غنقول لكم بحال الشوا ديال الخروف اللي درتيه في الفران، ولكن هادي مع الزيت ديال الحوت وهادي كتعطي واحد المذاق يا سلام. وحتى الثومه درنا لها الثومه، في واحد ريحه الثومه يا سلام. حتى مشات في دغمه مشى. شوف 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 يا سلام. شوف اول مرة كنجربها وحاجه واعرة وخطيرة خطيرة خطيرة ديال بصح. هذه طريقه ديال عايش الحور، عايش من اجل البقاء. هذه الطريقة خاصة ديالي، ما عمر شفت شي واحد دار الحوت في المطموره. اول مرة الحوت في المطموره، يا سلام الاخوان. والله الا تذوق هذه والله. شوف شوف والله حتى تذوق، ما يمكنش ما يمكنش. تحدي صافي. شوف شوف وكيتحيد السنسر بحال داكشي ديال البوراك، ديال الحولي في البلاصة. شوف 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 شوف. خصك ترجع الكاميرا واحد شوية مازال. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. شوف اخر ما كان في الحوت، اخر ما كاين في الحوت. هذه خاصة عند صحراوي فلوق، ما كانش شي واحد دارها. هذه ديال صحراوي فلوق، الحوت في المطموره يا سلام. عندها واحد المذاق بوحدو في شكل ناضي. يا سلام. شوف نضربوا عليها التكه ديال اتاي. الاخوان نسيت ما وريتكم، يعني الحوت ودرنا معاه الفريت مع الدنجال، مطيشه، بصله مشوي، كيجيو يا سلام يا سلام. الجمار الجمار، الكركاع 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 وليداتي الكركاع. الحمد لله بوحدي والله درت لهم الاخوان اللي في ديال بصح. ها انتم ها شوفوا لي ما بقى والو شيء قال العظام. شوف والعظم شو كي شوف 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 والو حتى العظومات. السلام عليكم. الحمد لله التجربة عجبتني واعرة، نتوما حتى نتوما غير جربوها والله راه ما غتندموش وغتحسوا غتاكلوا احسن حاجة، احسن ماكله في الحوت. شوف الحوت ديال المسموره حاليا انا احسن ماكله في الحوت هي هو الحوت ديال المسموره. جربوه وردوا عليه الاخبار. وبالنسبة للاخوان ما بقى لينا والو ان شاء الله نكملوا 500 مشترك، وغنشارك معكم واحد الحاجة. زدناها معنا في القناة وغتعجبكم. وبارطاجوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم واشتركوا في القناة اللي مازال ما مشترك في القناة، وديروا j'aime. الراي ديالكم كيهمني في التعليق، حطوا لي الراي ديالكم في التعليق، وبارطاجوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. وتحياتي لكم، تلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. جلاخه oui، اش بان لك في هاد الخرجه؟ والله الا ناضيه. الا ناضيه واحد النهار top، نهار ناضي الصراحة. داز اليوم ناضي وعطينا الخاطر. دابا راه ود المغرب، ود المغرب عاد غادي ان شاء الله. ولكن راه داز النهار واعر واعر واعر، وحتى التجارب اللي دوزناها في هذا النهار تجارب ناضيين. حتى نتوما الى عجبكم جربوهم وغتكونوا ناضيين وغتكونوا فرحانين عليهم. يلا let's go.